شعر خالتي. يلا نسمع شعر خالتك. وخاله ابن اختك سوى يم السلفه. ابن المرافق. يا خاله، وخاله بالشهر 150 وعدتيني تعطيني بنتك. هذا ايش فيه؟ لا يكون يتعاطى شيء ولا غيره. يا خاله، وخاله تاليتها لا سلفه ولا بنتك. يا خاله، الف رحمه على امك، رجعوا للسلفه، بطلت ما اريد بنتك. الف رحمه على امك، بطلت. ما سوت لحل الدولة، العراق حرق حرق من بدايته لنهايته. يلا يلا. الاخ هنا يريد يحرق العراق. زين وضايج كلش. ويسمحون انت لو لا؟ يسمحون لو لا؟ وين نروح؟ وين نولي؟ اغلى هديه وصلتك. هاي يسموها جديدة السيارة. جي سمع سمع. لا، هاي اللي صارت شهر الشمر يا معاذ. تفلح لو لا مرحبا. لا عمي، جي كلاس. ايوه، اريد ان اوباما. تريد لك اوباما؟ اي والله، اوباما كنا S 300 full full مواصفات. اي. اي والله، اريدها من يمك. انت من عندي؟ ايوه. السلام عليكم. هو أنا لو مو أبوي هم أقبل بيك، بس أنا الخاطر أبوي قبلت بيك. عادي يا شنو. واللي كان انا داريك وانا بالحلال وانا بالقيعان. كمل قصتك، ما عندنا شغل، فاضيين لك. وأنا شو أسوي بحلالك؟ حلالك تفلح لو لا مرحبا. خليه لك، أنا هذا الحلال ما أريد بيه مذلة. أنا أريد سيف. افرشش القاع ذهب. سافل، تبا لك ولأمثالك. الدولة بالعالم نفطية، يستوردون بنزين. الله يساعدك. الله الله، صل على محمد ولا محمد. هلا، شلونك؟ شلون؟ بدي أروح لأهلي. شو عندك؟ أريد أشتري جارجر. ها؟ جارجر. إيه، مو قلت لك ان الله يرزقنا نشتري الجرجر؟ لا، ما له علاقة، لو لأهلي لو أروح لبيتك، اختار. إيه، ليش تسوون هيك انت؟ لك عيني، انت سويت فيها انت ليش؟ يعني شلون بالله تراني؟ ما لا، راح أروح لأهلي لو أروح لبيتك، اختار. امشي عمي، وديك لبيبيتي، بركة الله، بركة الله اخذ معنا فلوس. هي وجد، امشي امشي. هاي التخفيضات الزينة. مو الاخبار قاموا يعيدوها لكم شغل بالمعكم بعطوه. يلا يلا. ما هذا بحق الجحيم. من رجعنا هسه؟ تنزيلات، تخفيضات، تنزيلات. وسهلا، تفضلوا تفضلوا. الو جدي، شلونك؟ تفضل تفضل. شو اخبارك؟ مشتاقين لك جدي. يعني نشوى. والله مشتاقين. تعال تعال هنا، تعال هنا، تعال هنا. إيه، شلونك شلونك؟ زين، عندك اخوان اكبر؟ اي، احنا سبعة. هو انا الوحيد يعني لاهلي. هسه انت ما عندك اخوان وخوات؟ ابد، بعدنا صغير. بعدك صغير، ايش قد مواليدك انت؟ انا 99. 99، يعني جيل التسعينات انت. والله انا عمري ما اعرف، بس اذا تردين مواليدي يعني اصدمك بمواليدي. ايش قد مواليدك؟ مواليد 2007. كم علاقة حب حاليا بحياتك؟ هسه حاليا اللي بحياتي كلهن 4000 وحده. يعني اذا تقول حبيبتك القديمة. ما عندي حبيبه. كان احنا انا مو طالب، بس كاكو طلاب يروحون، مو انه على مود الدوام والله. زين، انت تتمنى تطب جامعة؟ ليش؟ انا داخل جامعه. والله الحلم الاول اللي حققته انه محل مال ملابس فتحت. شنو تشتغل؟ انا مطعم. ايش قد تصرف باليوم؟ يعني تراوح المصرف مالي من الصبح لليل بال 500. باليوم تصرف 500,000؟ هذه الساعه اللي لبسها قدامك وهالكشخه كلها تراك ما عندي اشتري. الله يخرب بيتك، وانت ورانا ورانا. رحمة الوالديك، ما تصوريني فيديو اريد ادزه حبيبتي؟ رحمة الوالديك. اي، هذا الموبايل صوريني. تمام. فدوه. لا، هاي انا فاتح الكاميرا، صوريني. ماشي، okay، بس شوي ارجع. ايه. حبيبتي. انا اسف واعتذر لان خنتك، والله احبك، انا مو تن عليك، انا والله ما خاينك، انت افتهمتي غلط. زين. والله مو لحظة. تن بس عليك. سؤال، انت على شنو تذل نفسك هيك؟ مو انا احبها، اريد. اي okay، حتى لو أريد تحبها، ترجع بس لي. مو معناها انه تذل نفسك. انا احبها. اي okay، اذا هي ما تريدك ليش تذل نفسك الها؟ شنو جابرك؟ غير احبها. لا، كمل حياتك، اللي ما يريدك لا تريد، الحب مو هيك ترى. اي هم صدق، انطي الموبايل، رحمه لوالديك، خليها احرق قلبها. ربي يا الله، ابعدنا عن الشر والاشرار والشريرين. بس هي تحرق قلبي؟ لا طبعا. اي صح. شوف، اخاف عبالك راح انكسر بدونك او اموت او ما القى غيرك، جبت تاج راسك. زين، هاي يا حبيبتي حبيتها وخطبتها، احنا انخطبنا. اوه، هم اجت هاي الشلة التعبانه. احرق قلبها. عوفيني رحمه لامك، اوه امك، اوه بوي، اخ اخ اخ، لا والقران مقلب، واقف واقف واقف، مقلب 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 مقلب، ايش بيك؟ يا ذيك الكاميرا بويا. سلطة عراقية؟ لا، باقي ما عندنا عراقي احنا. ليش؟ ما عندنا. ما نشتغل اليوم، شنو السالفة؟ لا، الحمد لله والشكر، حتى اذا مو مشتغل غير اقول الحمد لله. لا، قد ساعة نفتح؟ 4:30. ب4:30؟ منو وياك هنا؟ منو بشارع الرشيد ب4:30 موجود؟ بس اني. انت تقلي تاكل؟ هذا ال box بفلوس، زين، تاخذه لو تنطي العائلة محتاجة لو تزيد عليه؟ والله اخذه، مثلا ازيد عليه بعد بالشغل، اشتغل ازمه. يعني تريد تاخذه؟ كيف بعد ان شاء الله. كيفك. خدمت. هذا ال box تاخذه لو تعطي احد محتاج لو تزيد عليه، كيفك. انا اذا يعني تخيريني اخذه، لانه لا مثل ما يقول عندي بعد شغلات بيها مثل بالعافية. بالامور الحياتية. بالعافية. رحم الله والديك. بالعافية. اشكر الست، اشكر قناتكم لا، شكر الموقره. لله، شكر رحم لله. الله والديك. والديك. اشكرك ست. شكرا لك. الله شكرا يحفظك. جزيلا. اشكر الله الست. يخليك يا رب، الله يسلمك، الله يسلمك. اليوم ابو حيدر قرر انه هو يكون صاحب النصيب بال box، احنا بدورنا نقول لك عليك بالف عافية، ويا رب ان شاء الله صرفه بالها. انت حيوان ما تشوف؟ فيك انت عم ما تشوف؟ اتوين اعمي؟ ما شفت هذا القمر كله؟ يا قمر منهن. ايدش عسل. لا، هاي ما تصير يمكن. حساني. شنو تستهزئ بيا؟ نقعد راحة مارادونا. شوف تعال شو اسوي. من الحيوان هذا؟ هشام تضرب حياره. هذا الشمال البطل علي. حقك عليه. يا رب عرضك ايش قد نغل. اعرف شغله واحدة، انت ليش تركض وراي؟ واخريدك من هنا. اصيح بصوت خوف الموت، موت الموت. اني ايش بيك انت شنو؟ ها. ها، انا ويا جلالي. هذا السؤال خليه يمك، وانا احبك. حبني؟ سألني قال تحبني، فكان جوابي حير الليل اقعد راحة، حير الليل اقعد راحة. وانا ما اقول لك شغله، شلون انا احبك؟ ماما حبنا وعلي، ماما لا يتقلي. انتين منها انتي تعرفين شلون فقراني؟ قدمنا على رعاية 8 نفرات ب 2019، 7 طلعوا لهم، انا ما طلع لي، والله العظيم، والله مو شقه. يطلعوا لك اياه. داود، 8 قدمنا ب 2019، 7 طلعوا لهم، انا ما طلعت لي. ليش لسه؟ رحت راجعت، قالوا لي كاتبين على شو اسمه مالتك مطلقه. اقسم بالله العظيم احكي صدق. طلعوا الورقة مالتي، يعني مواصفاتي وعنواني وميلادي وكله، حتى رقم تليفوني، وكاتبين مطلقه. تصير شو اسمه اخوها متزوج اختي. نسابتكم. اي. يبغاكم تاخذون اخوكم صغير. لا، ما عندنا، ما عندنا مع الاسف. زين، راح انطيكم حزوره هاي، صدق شنو موضوع؟ مريم متي ويانا. مريم واقفة stop. شو اسمك حبيبتي مريم؟ مريم. ايش قد عمرك؟ 6. يا صف؟ أول. اول. ايش تاكل اليوم؟ ها؟ منين؟ مشينا محمد. وانا شنو مشينا محمد. ايه؟ وانا لو حوينا. شو يسمونه هو؟ ها؟ شو يسمونه؟ يا طب شو اسمه؟ ها؟ شو يسمونه مثلا؟ ما اعرف. نعم. شنو ما تعرف؟ من حلب. ها؟ من حلب. برحي، خستاوي، خضراوي. منحي. ها؟ منحي. الف مبروك حبيبي، زوجتك حامل بالشهر الخامس. دكتور، شلون شهر الخامس؟ احنا صرنا شهرين من متزوجين. دكتور حبيبي هاي تحاليل وتقارير، شوف بعينك شوف. اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ ثاني اكيد الدكتور غلطان. يا غلطان، ما تشوفين بعينك هاي التحاليل؟ اكيد الدكتور غلطان، اكيد التحاليل بي شيء غلط. اي كلام وارد طلع قدامي. ملاك ساعة بعد ما تظلين بهذا البيت. لما غراض وش تطلعين؟ انت من هالساعة بعد ما تصيرين لي مرة. حساني كم مرة اقول لك والله ترى التحليل غلط. ماكو اي شيء غلط، لما غراض وش تطلع؟ يلا يلا توكلي. حساني يشمنا يلا.